شفت اكو مرة واقفة شلون مثل تنتظر احد. انت تدري احنا الشعراء شوي عندنا فضول. صح. مثل الواقفه تنتظر احد. ما سالته. رحنا ورا 3 ساعات، 4 ساعات رجعنا والمرأة على نفس وقفتها، شلون منتظرت لها احد. سالته، قلت لها: سالفة هاي المرأة شنو؟ قال: هاي المرأة عندها ابن واحد واستشهد. الله. بس هالوحيد هذا، وما عندها بس بنات، وابوه شهيد، وبس هي مربيته قوة ومزوجته وعنده بنات اثنين من ثلاثه، وبس هذا عندها. قال شلون اللي انصدمت، ما متوقعه ميت. ولحد الان يقول هي ما مصدقه بانه باقية ابنها ميت. تنتظر. تاني وتغسل هدومه وهذا تاني يجي. فانا بمخيلتي توقعتها بانه هي طلعت من الصدمة وراحت تزور قبره، فتقول له: قوم يل طولك عباية وطايح لقاعك ستر. الله الله. يا ابني قوم، النوم اللي مثلك كفر، انت چادود لخواتك والبناتك، ليش نايم للظهر؟ يا نظر عيني وكحلها، الغيبة طالت وانا ما بي صبر. منو حناك برجعتك يمه قلي؟ منو حناك برجعتك يمه قبلي؟ جابوا هدومك حمر من جابوك زفه زفه، هوسات وبواكي وشيف كثار وحفر صدر حفر، حتى نسوان السلف فزعن هلاهل، معرس وشكليتهم فوقك نثر. حتى نسوان السلف فزعن هلاهل، معرس وشكليتهم فوقك نثر. يا ابني حتى سلاح بيتك شاط غيظ عليك طروح الفجر. يا ابني قبلك للوطن هم راح ابوك، ومن رحت اثنينكم نفس العمر. يا ابن بنواتك يسألن عليك، بابا سافر ما يرد، شنه العذر؟ شرد اسولف والهضيمة اليوم من ربعك اجوك وما لقوا بس صورتك فوق القبر. واعتنيتك يا ابن قوة اسحل بجدم سحل. يما قالوا ميت وما صدقيت، شلون ميت؟ رويت بك راس الشهر جبت عدل. الله. يما مو انت شهيد؟ والله قال احياء عنده ويرزقون. ايش قد حكيت الناسنا وما يصدقون، ضحكوا وصفقوا بديهم وقطعوا الجي علي. يا ابن تهمون بجنون عذرتهم، والمهم انت تجيني وهم عساهم لا يجون.